السلام عليكم اخوتي وخواتاتي، نهاركم مبروك. ورجعنا لكم عاوتاني بحال ديما اللي كنقولوا، حنا كنعاونوا الناس باش يدخلوا لاوروبا بمجانب فابور. انك انت ما تحتاج انك تجرب زهرك، ماشي حنا نعطيو لك ولا شي حاجة، حنا كنجيبوا لك contrat فلاحية فين كيدخلوا الناس وفين كيتسجلوا وفين كيديروا كلشي. انك انت البلاصة اللي كتخرج منها ال contrat كتونطي فيها انت la chance. شدوها الناس، كاين اللي ما شدهاش، كاين اللي طالع ليه الدم، كاين اللي جاتو ما بغاش يهضر، كل واحد وكيفاش، كل واحد كيشوفنا. انا خصوصا انا ملي كنبارطاجي معكم كل حاجة بغيت الخير الناس، انك بغيتك تجرب حظك وطونطي la chance. ما كنكذب عليك، ما كنقول لك ما والو، ما بغيت منك لا فلوس لا حتى حاجة. المهم حتى لهنا راه مفهوم. انت كتولي انت والشركة اللي مكونيكطين. حنا كنخرجوا برا، الاخت منى كتجيب لنا الجيمايلات من عندهم حيت هي خدامه تماك. بالنسبة للاخرين اللي كيهضروا، راه الاغلبية اللي كيهضر علينا راه كيجي ال privé كيهضر علينا بالزوين وبقى يسبغ فينا ويتبلحس من الاخر. وكاين اللي كيبغي انه ما كيبغيش المنافسة، انه كيهضر باش بنادم يمشي. المهم كل واحد وكيفاش. انا فرحان بهذه الخدمة، والناس اللي عارفيني فرحان بيهم وفرحانين بيا، هذاك علاش مكمل في هذا الشيء. وفي نفس الوقت كندير الفيديوهات ديالي اللي كيضربوا الملايين بلا على contrat لا والو. المهم اللي ذكي شوية راه يفهمني انا اش كنقصد، ياك انني كون بقى في المجال ديالي غير بالضحك والنشاط راني كنضرب فيديوهات فيهم الملايين. هادو كنديرهم لخوتي، راه ديما كنقول لكم راه ما كنبدلش المحتوى، انا كاينه شي حاجة راه كنبارطاجيها معكم. المهم الحاجة دابا اللي كاينه عاوتاني contrat الفلاحة يطلقوا. الاخت منى دارت لي الجيمايلات بارطاجاتهم معايا، كلشي غادي يكون في صندوق الوصف لتحت. اللي ما عارفش صندوق الوصف، كاين هذاك العنوان اللي غنحط دابا تحت الفيديو، كاين واحد البلاصة سميتها المزيد لتحت فين غتورك عليها غادي يجيوك الجيمايلات والرسالة ال motivation. انت ولا انت يا اختي الا عارفه تكتبي بالفرونسي وتكتبي رسالة ال motivation، اختي كتبيها راسك، ما تعزيش هذيك وديري ليها copier، خلي الدراري اللي ما قاريينش. OK بالنسبة للجيمايل صيفط لواحد ما تصيفطش لجوج، ياك واحد فيهم صيفطو وصلاتك الرسالة ديال OK انه وصلهم ال message ديالك وغادي يخدموا عليه، صافي اخويا ما بقاش تصيفط جوج مرات. حيت اللي كنقول لكم راه غادي تقلعوا ولا يحيدكم الروبو ولا شي حاجة وتقول انني ما جاوبوني ما والو. هادشي اللي كنوريكم باش انت ما طيحش في شي غلط، وهادشي كامل انه كيضيع منك جوج دقائق من وقتك، ياك انك انت ما غادي تحتاج والو. طونتي la chance ديالك، كتب في بلاصة هذوك السمية وداكشي، كتب سميتك، العنوان ديالك، نمره التليفون، الجيمايل ديالك. الجيمايل ديالك من الاحسن يكون ديما اونلاين، ديما مفتوح، انك نتايا في اي وقت الا جاتك رسالة ولا هكا تقدر تجاوب عليها. وكنتمنى لخوتي والله الا مريض قسما بالله، ونتمنى شي واحد يكتب لنا بالشفاء ان شاء الله. والله اخوتي الا مريض ودرت العملية اللي عارف ومتبعني، ومع ذلك كنجي كنبارطاجي مع خوتي اي حاجة اللي فيها نفع، فهمتوا؟ كنضحكوا كنديروا، ولكن اللي فيه نفع هو الاول. خوت تقيدوا، تسجلوا، طونطيو la chance ديالكم، ما تعرفش غادي تجيب الوقت. غير هادي انا كون بلاصتك اخويا، والله يا خوتي وكون واحد بحالي كيدير هكا وكيتقاتل، والله اخوتي تنبقى نقول له شكرا يوميا. خدم بالعقل، ما تخدمش بالعقل ديال شي واحد، حيت ديما غادي تبقى في نفس بلاصتك وكترجع للور. الله يسهل عليكم، وتحياتي لاي واحد بنت الناس ولد الناس اللي بغى يصوب راسهم. السلام عليكم.